عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية. هذه الحلقة رقم 862، وهي الحلقة يعني التالية أو الأخيرة في موضوع ابن السبيل في عصرنا. في عصرنا الراهن، حيث تقدمت المواصلات وتقاربت المسافات، أصبح المفهوم التقليدي التراثي لابن السبيل نادر الحدوث. فالمسافر أي مكان يستطيع أن يعود إلى بلده في نفس اليوم، وليس مضطرا كما كان يحدث من آلاف السنين، من مئات السنين، أن يقضي أسابيع وشهورا في السفر يكون فيها غريبا وهو يتنقل في المدن التي يمر بها. وهناك بقى في عصرنا هنا بقى يعني ده نمط السياح. والسياح في معظمهم، طبعا في سياح شباب، لكن في معظمهم هم قادرون على تكلفة السفر، وهذا لا يمنع من احترامهم ورعايتهم والإحسان إليهم ولو بابتسامة. مش لعل يجروا وراهم ويطلبوا منهم فلوس ويتسولون، لكن لابد من احترامهم وعدم بقى خداعهم كما يحدث بقى في بلاد المحمديين يعني. واستضافة الشباب منهم في يعني بيوت شباب بأجر معقول. طبعا الذي يحدث الآن بقى أن جماعة الوهابيين يعني يختارون السياح بالذات للقتل وللتفجير، وده يتكرر كثيرا. يعني المفروض أن السائح الذي جاء يعني جاء بتأشيرة على الباسبور بتاعه، هذه التأشيرة يعني تضمن تعهدا بحمايته وباستضافته، فتيجي انت وتقتله. حاجة فظيعة جدا، يعني حاجة فظيعة جدا في القانون الدولي الوضعي وحتى في أي قانون بشري. لكن بالنسبة للقرآن وللإسلام الحقيقي هنا بقى كفر لا مثيل له. آه هنا بقى ابن السبيل، العصر بتاعنا، العصر الرديء اللي احنا بنعيش فيه، أوجد نوعيات جديدة من أبناء السبيل. ما عادش بقى ابن السبيل اللي جاي من غريب، لا، ده ابن السبيل، ابن الطريق، يعني ابن الشوارع، يعني ابن البلد الذي لا يجد سكنا. يعني فقراء عاجزون عن سكن آدمي، منهم الشاب الباحث عن شقة يتزوج فيها ولا يجد، منهم عائلات تتكدس في مسكن قديم من حجرة واحدة، منهم من انهارت بيوتهم فعاشوا في أماكن إيواء، بيقول لك بيوت الزلازل، أو في خيام، ومنهم من لا يزال يعيش في بيوت قديمة آهلة للسقوط ومش قادر يسيبها. هيروح فين؟ يروح في الشارع، لكن ينتظر بقى لغاية لما تسقط البيت على دماغه هو وعياله. منهم من ألجته الحاجة إلى المساكن العشوائية والسكن في المقابر، ده موجود في القاهرة. منهم من يعيش في أعشاش خربة مع الحيوانات الضالة. منهم من لم يجد سوى السبيل أو الطريق أو رصيف الشارع، يفترش الشارع ويأكل من الزبالة. ثم أطفال الشوارع، وما أدراك ما أطفال الشوارع. هؤلاء هم أبناء السبيل في عصرنا. طيب، من هم المسؤولون عن هذه الظاهرة؟ نوعين: حكومة الاستبداد الترفي، المترفون الذين يحكمون والذين يهتمون بقى بالقصور وبالشاليهات وكذا وكذا، ويحتقرون الفقراء. أنا أتذكر أن أنا كتبت مجموعة مقالات بعنوان دعوة للخروج من الوادي الضيق، وقلت يعني في حل أزمة يعني العاجزين عن السكن والشباب المتطرف وغيره، قلت إن نعمل مستعمرات أو أماكن إيواء أو مدن جديدة على الساحل الشمالي. ومن الساحل الشمالي كان من قبل كان معمورا من غزة إلى طبرق، وكانت المرأة تسير فيه في أمن وسلام لغاية لما جه خرب. ممكن، قلت ما ممكن إن هو أن يعني يعاد تعميره وتنعمل الشركات وتقيم يعني مساكن للشباب ونخفف من عبء الازدحام. وكتبت مقالة بعد كده بأن القاهرة بين التورم ويعني التدمر. الذي حدث بعد كده طبعا مش حد قري او ما اعرفش، لكن الذي حدث بعد كده انه تم تعمير الساحل الشمالي بالشاليهات والقصور والمدن الجديده،
ويعني يجلب إليها ثمرات كل شيء وفيها كل المرافق، بينما تظل الأحياء العشوائية على أطراف المدن القاهرة وغيرها وغيرها، وتتضخم بقى مساحات كبيرة جدا يحتلها العشوائيون هنا وهناك، لا يجدون يعني مسكنا لائقا، ولا يجدون يعني مرافق إلى آخره. يبقى يظل الفقراء أبناء سبيل، وتنفق الدولة على مترفيها في بقى مدن عالية جدا، سواء على هامش القاهرة أو على سواحل البحر الأحمر أو في الساحل الشمالي المتوسط، ولا تهتم بأولئك العشوائيين أبناء السبيل. فأول المسؤول هم الدولة، دولة المترفين. المسؤول الثاني بقى الناس فيهم خير. يعني هناك طبعا كان في طبقة متوسطة يمكن لا تزال ملامحها حتى الآن، وناس بتتبرع، وناس عندها استعداد للخير. الذي استغل هذا الخير في الناس هم الجماعة بقى الوهابيين الدعاة السلفيين وغيره وغيره، وتبرع يا أخي لبناء مسجد نفق شبرا، وفي كل حتة يطلع لك واحد بميكروفون، وفي كل مواصلات يطلع لك واحد يلم فلوس. لموا فلوس التبرعات من الناس لإقامة مساجد أيديولوجية تنشر دينا شيطانيا يدعو للقتل وللتفجير وللإرهاب. أقاموا مئات الألوف من المساجد. لا داعي لها، حتى لو كانت مساجد لله سبحانه وتعالى. فربنا سبحانه وتعالى يعني بيجعل أن أنت تصلي في أي مكان. ربنا قال في بيوت أذن الله أن ترفع، ما قالش في مساجد. وأنت تصلي في أي مكان، مش هو دي القضية. القضية هو حق ابن السبيل. ربنا لم يقل ابنوا مساجد، وإنما قال رعاية أبناء السبيل، وقال رعاية الفقراء إلى آخره. فبالتالي بقى أنت حين يعني تقيم مساجد بلا داع، حتى لو كانت في الحق، لا في هناك من هو أحق بهذا، اللي هم الفقراء والمساكين وأبناء السبيل. ما بالك بقى إذا كانت هذه المساجد هي لنشر الفتنة والضلال وسفك الدماء والمقابر الجماعية. فالمسؤول الآخر عن أزمة ابن السبيل ابن البلد الذي لا يجد مأوى هم الوهابيون السلفيون الإخوان إلى آخره، بالإضافة طبعا إلى السلطان الحاكم المترف ومعاه بقى الأزهر بتاعه. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.